السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، حاله جيدة وحوال طيبة ان شاء الله، كلكم تكونوا مزيان، ومبروك العواشر وتعوشروا وتعاودوا بالصحة والسلامه. اليوم غادي نشارك معكم واحد العسل بالمناسبة ديال رمضان، ان شاء الله الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة ويبلغنا رمضان وبالصلاه والصيام ان شاء الله والعباده، وكلكم تكونوا مزيانين. وكندعي مع الكل، كل شيء، كاع المسلمين، جميع المسلمين يكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم غنشارك معكم العسل اللي انا موالفه دائما كنديرو وبغيت نشاركو معكم. مرحبا بكم الف مرحبا. عندنا هنايا جوج قوالب ديال السكر، ما كنصايبوش بالسنيده، كنصايبو بالسكر. عندي جوج قوالب كما كتشوفوا، هذا راه عاد هرسيه، ها هويا جوج قوالب غادي نديرهم هنا في الطنجره. بسم الله على بركة الله. اي حاجة قولوا فيها بسم الله باش تطلع زوينة. نديرهم هنايا في الطنجره، والطنجره خاصها لا تكون ديال l'inox ولا شي طنجره زوينة، ماشي هذاك ديال الالومنيوم. ما كنطيبش هنا العسل، كنطيبو بحال هكايا في شي طنجره ديال l'inox كتطلع زوينة وكلشي. وعندي هنايا القوام ديالو، انا ما غنديرش كموسات، غندير كلشي مطلوق فيه حتى كيطيب وعاد غادي نصفيه. غندير هنايا، عندي هنايا الختنجل، الختنجل راه صحي البنات، راه مزيان، وداك العسل كيجي منسم وكيجي زوين، كيجي بحال في واحد النسمه بحال راه حر. هانتوما غندير الختنجل وكيجي حمر، كيعطي واحد اللون وواحد اللذة. بسم الله. وعندي هنايا معلقه ديال النافع، النافع البلدي حتى هي غنسيبها هنا. وعندي هنايا جوج معالق ديال الزعتر، الزعتر كيجي فيه واحد التوزويزه غزاله غزاله، ها هما يا تما نسيبهم هنا. وعندي هنايا واحد جوج معالق ديال القرفه عواد كما كتشوفوا، ها هي مغسوله ومنقيه ومغسوله، يعني ما فيها حتى حاجة. بسم الله على بركة الله. وعندي هنا جوج معالق ديال اتاي حبوب، انا درت كلشي مطلوق مع كلشي صوبه هنايا direct درتو، ما نديرو في الكموسه، وديك الكموسه تكون طلق شي حاجة ولا طلق شي بنه ولا هذا، اللهم غندير كلشي معاها مطلوق فيها حتى يطيب ونصفيو. بسم الله على بركة الله. سيبه دا اتاي تا هو مزيان، اتاي شعره. عندي هنايا جوج حامضات، جوج حامضات غادي نقطعهم طريفات، طريفات صغار حيت كلشي غيتصفى. نحاولوا نقطعوهم صغار باش يطلقوا ديك البنه وديك اللذة ديالهم، ويجي داك العسل معلك ويجي زوين. انا كندير جوج حبات ديال الحامض، وانتم لكم الاختيار، بغيتو ديروها وحده بغيتو ديروا جوج اللي بغيتو. هادشي باش كنصاوب انا العسل دائما، كيطلع ليا زوين وصحي ومزيان، كيجي احمر على مزيناتو. هانتوما كتشوفوا نقطعو قدامكم بحال بهذا الشكل هذا، وغادي ندير ليه بحال ما هكا باش يطلق ديك الماء ديالو، باش ما يبقاش، حيت ملي كيطيب العسل صافي كيكرم هذاك سميتو الحامضه كتكرم ويبقى فيها هذاك. المهم شوية ديروا ليه بحال هكا وصافي. ها نتوما كيفاش درت ليه، وانا غادي نسيبو حتى هو هنا كما كتشوفوا. كلشي درتو direct، ما يعني ما درت فيه لا كموسه لا والو، كلشي ها هو يسيبتو هنايا في الطنجره. وطيبة واحد المقراج ديال الماء، نتوما غتشوفوا غنسيبو عليه مقراج ديال الماء، وانتم عينكم ميزانكم ملي تشوفوه الا كان خاصو الماء غتزيدوا واحد المقراج اخر ديال الماء يطيب. وتسيبوه حتى هو عليه. بسم الله. هانتوما انا طيبت الفراج ديالنا طاب مزيان مزيان وصافي. وغادي نخويه هنا على القالب، على سكر قالب. ها دابا انا غنزيد واحد المقراج اخر يطيب، حتى عندي جوج القوالب غندير فيهم جوج مقارج ديال الماء وغنخليهم يطيبوا مزيان حتى يطيبوا. وهانتوما معايا وتابعوا حتى الاخر، وانا حتى الاخر وغادي نوريكم اشوف كيفاش جا هاد العسل. ها هو دابا غنشعل عليه البوطه ونخليه يطيب. هانتوما كما كتشوفوا هاد السكر كله غادي يهبط يذوب على بوحديتو بلا ما تهرسو ولا والو، صافي غيذوب على بوحديتو. هانتوما كما شفتوا بدا كيذوب صافي. انا غنشعل عليه البوطه وملي يطيب، ملي بدا يطيب راه غنبدا نوريكم كيفاش جا. ومرحبا بكم والف مرحبا، ونتمنى كاع البنات يجربوا هذه الطريقة هذه ويستقلم العسل زوين، وبلا ما تشريوه، بلا ما تشريو داك العسل ديال السطيلات اولا العسل ديال القراعي ولا العسل اللي كيدوروا به الناس، صايبيه لراسك. كما كتشوفوا انا شعلت عليه البوطه كيغلي تيطيب مزيان ويبان لكم احمر، وتجربوه في واحد المعلقة وتشوفوا راه اختار ويعني ولا يتعلق وداكشي. يعني ملي كيدير كشكوشه في الاخر، ملي كيطيب كيدير واحد الكشكوشه وداكشي اللي كتشوفوه دابا طالع، داك التوابل كلهم اللي درت غادي يهبطوا لتحت وغادي يولي غير عسل فوق، وهذيك الساعة راه غادي يكون وجد. وها نتوما معايا تيوجدوا غنوريه لكم. صافي هنايا العسل ديالنا وجد كما كتشوفوا، راه ملي كيدير بحال هكا الكشكوشه، هاد الكشكوشه هادي يعني كيقول لك راه انا طبت، راه طاب، يعني وجد العسل ديالنا، عم بقى غنطفيو عليه وصافي، وحتى نصفيه من داكشي التوابل اللي فيه وغنوريه لكم. دابا راه وجد، دابا طاب ان شاء الله غادي نطفي عليه. شوفوا كيفاش جا. صافي ملي كيدير هاد الكشكوشه راه كنعرفوا انا راه طاب، وكنقلبوا معلقه وهذا كنلقاه راه طاب صافي. انا غادي دابا نطفي عليه. شوفوا كيفاش غادي يطلع الكشكوشه، انا زدت في البوطه كيفاش غادي يطلع، حيت من في الاول كنزيد فيها وشوية كنولي نقص باش ما يتحرقش. دابا انا غنطفيها دابا. شوفوا كيفاش جا. هاد الطنجره ديال l'inox كيصرعوا العسل، كيجي غزال ويجي زوين ودغيا كيطيب. ايوا ها نتوما تنصفيه وغنوريه لكم الشكل ديالو. كما كتشوفوا البنات انا صوت قدامكم هاد العسل هذا وقادته قدامكم، ودابا راه طاب وصفيته من داك التوابل اللي درت فيه، يعني درتو مع الصوبه هكا طلقتهم فيه وطاب والحمد لله. نتوما كيفاش جا حمر وزوين، في واحد النسمه ما نقولش لكم كيفاش دايرة ديك النسمه، غزاله غزاله، وكتجي ديك النسمه زوينة وصحية، كتجي فيه العسل كتجي غزاله غزاله. ونتمنى تجربوه وغادي يعجبكم، ومرحبا بكم في اي فيديو جديد ان شاء الله، في شي فيديو اخر ان شاء الله. والسلامة عليكم وتهلاو ليا في راسكم، ونتمنى تجربوه وغيعجبكم. هانتوما كيفاش جا كيبان حمر ولذيذ وبنين وزوين، ونتمنى تجربوه. بغيتو ديروا حتى الليمون تا هو ديروه ماشي مشكل، ديروا الحامض، ديروا الليمون، اللي بغيتو ديروه. انا كندير بعض المرات غير الحامض وبعض المرات كندير حتى الليمون، كيجي حتى هو زوين وكيجي بنين، ونتمنى تجربوه وغيعجبكم. وانتم شفتوا التوابل، تبعوا الفيديو غتلقاو التوابل اللي درت فيه كلهم صحيين وزوينين وكلهم كيكونوا عندنا في الدار. يلا بالسلامة عليكم ومبروك العواشر، وتعوشروا وتعاودوا بالصحة والسلامة، و bye bye عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.